في غابات معينة قد لا تلاحظ العين وجود بعض أكثر المخلوقات شجاعة وقوة. بالرغم من نداءاتها القوية إلا أنها تتضاءل أمام أماكن عيشها الشاسعة والأخاذة. الغابات التي تمتد فوق بعض أبرز السلاسل الجبلية في شمال أمريكا هي موطن طيف واسع من أشكال الحياة البرية. الشبكة المعقدة التي تربطها معا، العلاقات التي تجمع الحيوانات والصخور والجبال والمراعي والغابات، يصعب تقديرها بجوار حجم الأشجار التي تنمو هناك. لكن بعيدا عن الأنظار تعيش هنا أقدم المخلوقات في الأرض، أكبر وأضخم وأطول الكائنات الحية التي عاشت يوما على وجه الأرض. على امتداد الغابة الغربية الأمريكية الأسطورية، من سهول سيارا نيفادا المفتوحة الشاسعة إلى شاطئ المحيط الهادئ، تزدهر غابة صنوبرية غنية استثنائية. اختلاط المناخ الساحلي الدافئ بتيارات الأطلسي الباردة يخلق نظاما بيئيا غنيا وفريدا، مما يسمح بوجود أعداد هائلة من مستعمرات أفيال البحر والطيور. تتجمع حيوانات أفيال البحر في مستعمرات تكاثر عديدة. هنا تتشمس الحيوانات على الشاطئ أو تلعب بهدوء في الأمواج في انتظار إشارات حلول الليل وقت صيد السمك. هذه البيئة الرطبة اللطيفة مثالية لأشجار الصنوبر التي تتمايل على المنحدرات المنغمسة في البحر. تنمو أشجار صنوبر توري والصنوبر الخشن قرب الساحل، وهي منطقة معروفة لكلا الطيور البحرية والبرية. في هذا المناخ المصغر الذي أوجده المحيط تزدهر الغابات الساحلية الخلابة، لكنها مجرد مقدمة لما تقدمه غابات كاليفورنيا الغنية.
كاليفورنيا أرض الأساطير، حيث تعطي الأشجار معنى وشخصية لبعض الأماكن البرية الأكثر رمزية في قارة أمريكا الشمالية. تنوع ووفرة الصنوبريات في هذه المناطق المعتدلة أمر غير مسبوق في أي مكان في العالم. تأقلمت أشجار الصنوبر هذه مع البيئات المتنوعة، لذا تضم هذه المنطقة مجموعة كبيرة من الأنواع. في أراضي كاليفورنيا توجد عدة سلاسل جبلية متوازية يزيد ارتفاعها عن 1400 متر، وسييرا نيفادا أرض الغموض والأساطير هي أهم سلسلة جبلية منها. قممها ومنحدراتها هي موطن بعض أكثر الغابات كثافة من حيث عدد قاطنيها على الأرض. نحتت الأنهار الجليدية في الماضي وديانا شاهقة في أماكن مثل منطقة يوسيميتي الخلابة. غابات هذا المتنزه الوطني تمنح الحياة وتحمي مجموعة متنوعة من النباتات والحيوانات. إنها موطن ثاني أكبر الغزلان في العالم على سبيل المثال، حيوان الإلكا الذي يصل وزنه أحيانا إلى 450 كيلوغراما. تمضي الذكور وهي أكبر من الإناث بنسبة 25% معظم السنة مختبئة في الغابة، تأكل الأوراق والبراعم ولحاء الأشجار. يبدأ موسم التزاوج لحيوان الإلكا في فصل الخريف، حينها فقط تخرج تلك الحيوانات من مخبئها في الغابة إلى المروج الواسعة حيث تجتمع سويا. يمكن سماع أصوات نداءاتها عند الغسق والفجر، حيث يعيد كل ذكر تأكيد قوته ويتحدى منافسيه. بينما يكون حيوان الإلكا مشغولا في موسم تزاوجه بعيدا عن الغابات، تدخل الدببة السوداء في نوبة جمع للمؤن قبل حلول الشتاء. تفضل الدببة البقاء داخل أراضيها المليئة بالأشجار في الغابة. توجد الدببة السوداء في مجموعة متنوعة من الأنظمة البيئية، لكنها تفضل الغابات الجبلية.
هذا الدب يجول في الغابات بحثا عن الطعام الشهي. في الخريف تمتلئ الشجيرات الصغيرة التي تتشابك مع بعضها في الغابة الهزيلة بثمار التوت الحلوة المثالية لإضافة بعض الوزن قبل حلول الشتاء. قد تستهلك الدببة السوداء أكثر من 20,000 سعر حراري في اليوم. هذا يصبح مخزونا مهما وأساسيا من الدهون للمساعدة على البقاء في الشتاء. على الرغم من أن الدببة السوداء حيوانات قارتة، فإن 75% من غذائها هو مواد نباتية، وما تبقى هو أغذية تتنوع ما بين العسل والحشرات كالجنادب والأسماك كالسالمون وجيف الحيوانات. بما أن الدببة لا تغادر الغابة، يسهل على حيوانات الإلكا تجنبها، وهي على كل حال مشغولة في نوبات التزاوج والمغازلة في المروج المتاخمة للأنهار. تشم الذكور كل أنثى لمعرفة ما إن كانت في مرحلة الإباضة. ستنتظر الذكور الوقت المناسب، وحتى يحين ستعاملها الإناث بازدراء. حتى اللحظة المناسبة لن تسمح الإناث للذكور الكبار بالاقتراب كثيرا. ستبقى الأنثى ترضع صغيرها من وقت لآخر. يكون المرج الكبير خصبا في هذا الوقت من السنة، مما يوفر لحيوان الإلكا الطاقة التي يحتاجها للتزاوج. يتشارك الإلكا منطقة غذائه مع نوع آخر يشبه الظباء المعتادة، هو الظبي الأمريكي. هذا حيوان أصيل من آكلات الأعشاب في السهول الكبيرة، يأكل بلا توقف أثناء الصيف وبداية الخريف، ويستهلك ما بين 4 و7 كيلوغرامات من العشب في اليوم. قد يتجول الظبي الأمريكي حول الغابة الكبيرة، لكنه لن يدخلها أبدا. إنه يفضل المروج المفتوحة، فجسده ملائم للتنقل بسرعة عالية. عندما يركض يمكن أن تصل سرعته ل 105 كيلومترات أو 65 ميلا في الساعة. أحد أعدائه القلائل هو الذئب البري أو القيوط، الذي سيصطاد صغاره المولودة حديثا عندما يبلغ عمرها 1 أيام فقط. لكن في الخريف لا يوجد خطر، إذ تستطيع كلها الهرب بسهولة. القيوط الذي يستطيع العيش في عدة أنظمة بيئية مختلفة يفضل أيضا المراعي للتنقل، لكنه الآن مشغول في البحث عن حيوانات أقل مراوغة. تمضي حيوانات القيوط جزءا كبيرا من يومها في صيد القوارض الصغيرة كحيوان الزبابة وفأر الحقل، اللذين يشكلان معظم نظامها الغذائي.
جبال غربي كاليفورنيا الأسطورية تتقاطع مع مجموعة معقدة من الأنهار التي تجري عبر السهول والأودية والغابات. تأتي مياه النهر من الثلوج الذائبة التي سقطت على أكثر الأجزاء ارتفاعا ووعورة في جبال سييرا. خلال فصل الصيف تجذب الأنهار حيوانات الإلك التي تبحث عن المروج الجديدة وتنشد الراحة خلال أشد ساعات النهار حرا. توجد الغربان، وهي طيور انتهازية ماهرة في كل أنظمة المنطقة البيئية، وهي تستغل أكثر مصادر الغذاء تنوعا. لقد كان هذا الغراب محظوظا أكثر من عقاب القشعم، ويستفيد لأقصى حد من سالمون النهر. سيكون الغداء اليوم مفيدا جدا بفضل السمك الطازج. ربما لم ينجو السلمون المرقط من الإصابات التي لحقت به أثناء الهرب من قبضة دب أسود. في الغابات الكثيفة والوفيرة التي تنمو حول الأنهار وعلى المنحدرات التي يصل ارتفاعها لحوالي 2000 متر، تختبئ أنواع الحيوانات المنعزلة كالغزال أبيض الذيل. في هذا الجزء من أمريكا الشمالية تزدهر أطول أنواع الأشجار على الكوكب، وكلها من الصنوبريات. هذه هي أرض صنوبر بندروزا وشجر الأرز الشيلي وشجر الشوح الأبيض، والأطول منها كلها، وهي شجرة تنمو على ارتفاع يتراوح بين 1370 و 2400 متر. إنها شجرة السيكويا العملاقة. الغزال الصغير أبيض الذيل هو نوع من الغزلان الأمريكية التي تفضل الغابة. يصل وزنه إلى 160 كيلوغراما، لكن إلى جانب أشجار السيكويا هذا رقم غير معتبر إطلاقا. أشجار سيكويا كاليفورنيا هي عملاقة الأشجار العملاقة. ليس غريبا أن يتم تعريفها على أنها من أكثر الكائنات الحية إذهالا. ارتفاعها قد يتجاوز 100 متر بكثير، وحجمها يزيد عن حجم أكبر كائن حي على الكوكب. يقدر وزن أكبر عينة منها بأكثر من 2000 طن. بلغت أشجار السيكويا أوجها في العصر الطباشيري، واليوم تتواجد فقط في البراري في مناطق متناقصة من كاليفورنيا. كما أنها أشجار معمرة بشكل غير عادي، يصل عمر بعضها لأكثر من 3000 سنة. لا تبدأ معظم أشجار السيكويا بإنتاج البذور قبل أن يصل عمرها 70. هناك تقديرات تقول إن شجرة السيكويا العملاقة الكبيرة تنتج 11,000 مخروط صنوبر خلال موسم التكاثر، وتنشر ما بين 300 و 400 ألف بذرة كل عام. هذه البذور هي مصدر سعادة مطلقة لأنواع كثيرة من السناجب التي تعيش في هذه الغابات الأسطورية. السناجب نفسها هي طريقة أخرى تنشر بها السيكويا بذورها، لكن أحوال الطقس والتربة تلعب دورا مهما وملحوظا.
تشير التقديرات إلى أن واحدة فقط من أصل 1000 مليون بذرة تنمو بالفعل. توجد السناجب بكثرة في غابات الصنوبر هذه، وتتمتع بأهمية إيكولوجية كبيرة، ليس فقط بسبب أعداد البذور التي تأكلها، بل أيضا بسبب البذور التي تقوم بتخزينها ودفنها، والتي بدورها تنمو لاحقا. تصنع سناجب دوغلاس مستودعاتها الخاصة في المكان الذي تخبئ فيه ما يصل إلى 18,000 مخروط صنوبر. عدد وتنوع السناجب يجذب العديد من آكلات اللحوم الصغيرة كابن عرس طويل الذيل هذا. لكن هناك حيوانات مفترسة أخرى أكبر بكثير تجوب الغابة. قد يكون أسد جبال مثلا قد قتل هذا الغزال ذا الذيل الأبيض. تصبح الجثة شبه السليمة وجبة للغربان التي تستمتع لأيام باللحم اللذيذ. في مكان قريب يوجد جذع شجرة سيكويا عملاقة. خشبه صلب جدا ومقاوم للظروف البيئية لدرجة أنه يحتاج لعقود حتى يتحلل. يجول الغزال أبيض الذيل حول منطقته في الغابة باحثا عن فريسة بين الشجيرات. سيبدأ موسم تزاوجه قريبا. حتى ذلك الحين ستتجمع مجموعات صغيرة من صغار الإناث وصغار الذكور التي لم تصل لمرحلة النضج سويا. النظام البيئي الخصب في كاليفورنيا هو ما تواصل غابات الصنوبر نشره صعودا، مما يسمح لأنواع جديدة بالنمو على صخور الجرانيت والارتفاعات الباردة والوعرة التي تزيد عن 3000 متر. هذه هي غابة المرتفعات، حيث يبرد المناخ ويتساقط الثلج بكثرة أثناء فصول الشتاء الباردة الطويلة. هذه هي أرض أشجار الصنوبر الأبيض والصنوبر الملتوي والشح الجبلي. في أكثر المناطق وحشية ووعورة في الغابة تتخذ قطعان من الماعز الجبلي ملجأ لها. هذا النوع هو مؤشر على حالة النظام البيئي الصحية، فهو حساس جدا للتغيرات الحاصلة في موطنه. وجوده هنا يشير إلى أن هذه الغابات جيدة وسليمة. يتكيف الماعز الجبلي جيدا مع التضاريس الوعرة، حيث يستفيد من الغطاء النباتي للاختباء من الحيوانات المفترسة. سيغامر أيضا بالدخول إلى الغابات الطويلة في فصل الخريف والشتاء للاحتماء من الظروف المناخية القاسية على المرتفعات الجبلية. في العادة تتفقد الإناث المكان أثناء سيرها، إنها استراتيجية طورتها لتجنب الصيادين وحماية صغارها. الذكور الأقوى تأكل أولا ثم تستلقي لتستريح. هذا يجعل عملية الهضم مريحة وفعالة أكثر، وبالتالي يجعلها أكبر من الإناث. من سلسلة الجبال حيث تتجول قطعان الماعز إلى الشواطئ حيث تسترخي فيلة البحر تحت أشعة الشمس، يضم ساحل كاليفورنيا الغربي في الولايات المتحدة بعض أكثر الغابات الصنوبرية إثارة للإعجاب على الكوكب من حيث الحجم والتنوع البيئي.
من حافة البحر إلى قمم جبال الألب على ارتفاع 3000 متر تقريبا، أصبحت الغابات العملاقة موطنا لبعض أروع الأحياء النباتية على الأرض، محطمة جميع الأرقام القياسية في الحجم والارتفاع والعمر.